يلا نسمي الله بقى وايه ونصلي على رسول الله ونبدأ الوضع. وبعدين هنوقفها كده عشان نكمل بقيت. هي شكلها حمرا اهي ولونها اهي. هنكملها بقى للآخر. ادي جزء وادي الجزء التاني. ما شاء الله بسم الله ما شاء الله جميلة. وبعدين هناخد الجزء ده وهنقسمه. قسمناه ماشي. وبعدين هنقطع بقى الزاوية دي والزاوية دي بالطريقة دي. قطعنا اللي هي الجزء الأولاني ده وقطعنا الجزء التاني ده كده. وهي بقى شوف هنعمل فيها ايه. وبعد ما قطعناها كده بقى هنيجي من تحت من هنا ونعمل خط كده خلاص لغاية الآخر كده. ومن الناحية التانية برضك هنعمل كده كده اهو ماشي اهي كده خلاص. وبعدين هقلبها كده وهاجي من هنا اهو واروح جايه ايه مقطعاها كده لغايه تحت كده خلاص. ومن الناحيه التانية برضك كده اهو كده برضك كده اهو اهي كده. وهروح جايه برضك كده اهو اهي من هنا كده واروح جايه برضك ايه شقها كده اهو قطع الحته دي كده. وبعدين بقى هاجي من فوق من هنا واروح جايه شقها كده نازله بيها لغايه تحت كده اهو كده. ومن الناحيه التانية برضك اترك مسافه كده حته قد كده يعني تقريبا بعرض السكينه اهي. واروح جايه ايه برضك ايه من على الحرف كده واروح جايه عامله شقها كده اهي كده اهو ماشي. يبقى كده اهي 3 خطوط اهي. ادي خط 3 قطع قصدي مقسومه 3 قطع. ادي 1 2 3 وادي خط وادي الخط التاني اهو ماشي. بالطريقه دي هنعملها كده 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 ماشي. بعدين طلعناها خلاص. من الناحيه التانية هنعمل نفس الكلام نفس اللي عملناه الناحيه التانية اهو خلاص اهي كده. والناحيه التانية برضك اهي هنشيلها كده اهي كده كده اهي خلاص اهي اهي برضك شلناها بحيث هيتشالوا كده. ادي دي تتشال كده دي واحده وبرضك التانية اللي هناك هتتشال كده اهي اهي. يعني هتصبح بس واحده اللي هي اللي في الوسط بس اللي موجوده اللي هتبقى هي ثابته دي خلاص اهي. شايفين اهي اهي. بعد ما شلنا الناحيه دي والناحيه دي بقت بالمنظر ده اهي خلاص. وهنحطها بقى كده ماشي. وهنقطعها بقى كده بالطريقه دي كده كده ماشي. وبرضك هنقطعها كده لغايه ما نخلصها كلها بقى.
وبعدين بقى هنقطعها بالطريقة دي كده، نمسك كده ونقطعها كده، وهتبقى بقى بالشكل ده. عشان زي الشكل ازاي، ومخلصها هوريها لكم كلها. وهي بعد ما قطعتها كلها، شايفين المنظر بتاعها. وهيبقى بقى بالشكل ده. شايفين؟ اهو بندلع البطيخة بالهنا والشفا.